السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. البنات، اليوم تكمله ديال la vidéo السابق اللي كنت شاركت معكم هذا الهرم هذا. وعدتكم اني غنشارك معكم كيفاش غادي ندير لهاد العقيق هذا المهرس اللي كيجي في هاد البلاصة هادي. صراحة عجبتكم الطريسه بزاف، شكرا على les commentaires ديالكم في الفيديو السابق، شكرا على الدعم ديالكم، اللايكات ديالكم، شكرا بزاف لاي وحده خلات ليا. مرحبا بكم فيديو جديد او طريقه ديال العقيق ان شاء الله. هنا دائما كنخدم بالبره رقيقه. الهرم راني خدمته معكم بالبره ديال الراندا اللي كتكون غليظة شويه. هاد العقيق هذا غنخدمو بالبره الرقيقة ديال العقيق. بالنسبة للعقيق غنخدم بالماتسونوف الذهبي صاري كما كتشوفوا. صراحة هذا الذهبي هذا ما كيخسرش، حاولوا انكم تجربوا العقيق، راه واخا الماتسونو راه كيخسر، mais هذا راه ما كيخسرش. المهم نبداو على بركة الله. غنبدا من هاد التحت هذا، غنشد الخيط ديالي كما كتشوفوا في هاد البلاصة هادي. صراحة راه غتعذبكم البره تاع العقيق شويه، راكم عارفين صعيبة بها الخدمه، ولكن غير بالخاطر كلشي كيتقاد ان شاء الله. هنا غنشد الغرزه ديالي الاولى وغنبدا ندير في العقيق. شوفوا العقيق كيفاش كندير الخيط، كندير العقيقة في البره، ما كنحطهاش كامله، كنحطها غير في وسط العقيق، في وسط الخيط، وكنبدا ها نتوما كندور الخيط على البرا وكنطلع. شوفوا العقيقة كيفاش جاتني واقفه. علاش قلت لكم هكا؟ باش العقيق كيجي واقف، ما كيجيش محطوط بالعرض. غنجي عاوتاني غندير عقيقة، ما كنحطهاش كاملة، غير ندخلها في الخيط وكنحبس. شوفوا بالنسبة لهذه راه ضروري غتشنتف لكم الخيط شويه، غتحاولوا تبدلوا الخيط الا تشنتف لكم، راكم عارفين العقيق كيشنتف شوية الخيط، mais ماشي مشكل، شوية ديال الصبر كلشي غيتقاد. غنعاود نشد عاوتاني هنا. دائما انا غادية مع الغرزات ديالي كاملين حتى كنعمرهم بالعقيق، الغرزات ديالي كاملين. شوفوا كيفاش كتجي، صراحة كتجي شي حاجة هماويه، la classe اختي la classe. شوفوا البنات نكمل معكم دائما في تركاب العقيق. شوفوا كيفاش كنركبو، كما قلت لكم كنخشي العقيق وفي الخيط وفقط، وكنطلع الغرزه ديالي في الهرم. عاوتاني تنخشي العقيقة في البرا وتنطلع الغرزه ديالي كما كتشوفوا. صراحة البرا تاع العقيق راه كتعذب، ولكن غير بالخاطر البنات، عطيو الخاطر، خصوصا ان عندنا الرنده مزيره. عاوتاني هنايا هاد الهرم كامل غندور عليه بالعقيق بنفس الطريقة. شوفوا كيفاش كتجي، شوفوا العقيق كيفاش كيجي مرتب في الرنده. شوفوا كنعاود عاوتاني هكا. عاوتاني كنخشي البرا وتنطلع. شوفوا كيفاش كيجي، هانتوما العقيقة ديالي كيجي مستف، والعدد ديال العقيق كيكون على العدد ديال الغرزات. هانتوما كنبقى عاوتاني هابطة بنفس الطريقة. هنا ترون ليا الخيط، غنفكو ونعاود نرجع معكم من بعد ما خطيت الخيط ديالي. البنات انا نكمل معكم الهبطه ديال العقيق كما كتشوفوا. نبقى عاوتاني هابطة هكا حتى كنكمل الهرم ديالي. هانتوما البنات كما كتشوفوا. دابا غنحبك الحبكات اللي تيجيو بين الهرم والهرم باش نعاود عاوتاني نطلع العقيق في الهرم الاخر. شوفوا غندير جوج حبكات وغنبدا عاوتاني نحط في العقيق. هكا ها نتوما البنات حتى كندور العقيق ديالي. كنتمنى يكون التصوير واضح لكم. غنحاول انني نوريكم اللي تيكمل الخيط كيفاش غادي نقادوه باش تعرفوا كيفاش تقادوه في هذا المهرس هذا. هنا كمل ليا الخيط، غادي نجيب خيط واحد اخر جديد غادي نديرو في البرا. شوفوا فين غنشد في هاد البلاصة هادي بين العقيقة والعقيقه، واحد الخويط كاين تما فين غنشد. نحاول نبينو لكم، شفتوا؟ نحاول نبينو مزيان. هو ديك البلاصة هي اللي شديت فيها. من تما غنبدا عاوتاني كنحط العقيق ديالي وكنفيني نفس الوقت داك الخويط. شفتوا انا شاده في داك الخيط، شوفوا فيه كيفاش شاده باش تجي فوق منه العقيقة باش ما تيبقاش يبان ليا داك الخيط. هانتوما حتى كنخدم على داك العقيق شحال عاد كنقطعو داك الخيط باش ما يتحلش ليا مع الصابون القفطان. المهم هنا نكون وصلت معكم لنهاية الفيديو. كما كتشوفوا انا وريتكم جوج هرمات كيفاش تخدموا العقيق ديالهم. كنتمنى الفيديو يكون واضح وتكونوا استفدتوا منه. شكرا لكم حيت بقيتوا توصلتوا معايا هذه المرحلة في الفيديو. هنا راني غندير الحبيك اللي غادي ندير بين الهرم والهرم. شكرا لكم بزاف على المتابعة، شكرا لاي وحده تابعت معايا الفيديو وبقات معايا حتى النهاية، شكرا على اللايكات ديالكم والاشتراك. غنحاول انني نشارك معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله كيفاش ندير الحبيك هنا وكيفاش ندير السنينات بالذهبي. ومرحبا بكم، مرحبا والف مرحبا. لاي وحده انضمت لينا جديده.